Buralarda bir yanık mermi olacaktı. Çok şükür hem de evet. حسن حسن حسن، خير ان شاء الله. هاي شنو؟ اقول ليش الدنيا جات تمطر برا؟ لك حسوني ابو فلاح، ما تقول ليش بيك ضايج؟ شبيك حتى بلوزك مغيم. امير قوم عني، ترى روحي طالعه. طببها لك. شبيك يا حسون؟ امير بعد يومين العيد. ايه معود على واد، خليجي مو شلع قلب الصيام. ولك يا صيام، مو عيد رمضان، عيد الحب. عيد الحب، عيد الحب، الله. شوف رحت لازم عندك حبيبه تريد تعايدها. ولك يا حبيبه تولي الحبيبه، اهم شيء اكو كليجه بالموضوع. ولك يا كليجه، عيد الحب، ما سامع ب Happy Valentine؟ Happy Valentine؟ طبعا سامعها. وين؟ امي من صار عندها مفاصل كتب لي اياه الطبيب. طيب دراح كل شيء ما تفتهم بالحب. لك شنو عرفني بالحب يا معود يا حسن؟ والله ما تحكي لي انت شنو عيد الحب؟ الحب هو الهيام. الهيام بيتك والله، شبيك بعد شبيك؟ ان الحب هو خاب دنشيب ان الحب هي. هسه تسولف ليش بيك ضايج؟ امير محتار شو اخذ لحبيبتي هديه. إيه؟ كل الناس متعوده بعيد الحب كل من ياخذ لحبيبته هديه دب احمر، وانا اريد فد شيء مختلف بس هم احمر. يعني هو هذا اللي محيرك؟ إيه؟ ايش تاخذ لها؟ ايش تاخذ لها؟ ايش تاخذ لها؟ اخذ لها معجون. لك يا معجون، عندي عيد ميلاد مرقة باميه لو عيد حب. حسن مو انت هم حيرتني، انت مو قلت لي اريد شيء احمر؟ فد شيء احمر بس مختلف. مختلف، ايش تاخذ لها؟ اخذ لها رقيه هم بطنها حمراء. طلع داخلها مو احمر، شو اقول لها؟ قل لها عوضك بعيد الطالب. لا لا حسن بشرفك سؤال، اني ما عندي حبيبه، يصير اخذ هديه لامي؟ اي طبعا يصير، مو شرط تاخذ هديه لحبيبتك، تصير تاخذ لامك، لاختك، لزوجتك، للوطن. وذولا كلهم اشتري لهم؟ ومنين اجيب لهم فلوس الا بيع كليتي؟ إيه هاي خوش فكرة، انا حتبرع بكليتي لحبيبتي هم حمراء وهم ماكو حمار قبلي مسويها، انا اشكرك امير، امير هواي اشكرك اني. ها شفنا. لك حسن يا معود تعال، حسن شوف هذا يريد يتبرع بكليته لحبيبته، هو بقاله سنة واحدة ويتخرج. ولك حسن.